مخطط أمني وقائي خاص بالمصطافين. ريح غادي نتوجهوا لسد الصواشات. هذا السد وضعته القيادة في إطار مخطط الأمني لتأمين حركة المرور بالنسبة للمصطافين. وثائق مركب رخصية. هاي positif chef، arrêté طلع معنا. هذه اقراص مهلوسه نوع بريغابالين 300 ملغ. راح ندوه معنا الفرقة باش نواصلوا التحقيق. راه عندها حيز اقراص مهلوسه لغرض الاستهلاك الشخصي، معاقبة عليها بالماده 13 و17 من القانون 0418. Positif. Positif. هذيك 300. غير في مورانا. روح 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 هي. هنا. هاي. باب الزوار.